واحد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الزينين والفنين الغزالين ديالي، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم 5 5 وبخير. اليوم جيت نوريكم اشنو شريت، خليكم معايا. ها هي حليناها ونبدا باذن الله نشوفوا شنو هذا الشيء اللي كاين هنا. لا زعما الصراحة والله حتى الاحجام لا علاقة، لا علاقة بداكشي اللي كنشوفو في. شوفوا هذوك ديداش، هادو دابا حتى في التصوير هنا غيبانوا لكم كبار، لكن راه شوفوا ديداش. ها انا شاداها بيدي يعني صغيورين. شوفوا هذه حتى هي صغيرة، هذه جبتها على قبل الحمام، حتى هي صغيرة. هذه حتى هي ديال الحمام. لا لا لا، وي استغفرتك يا رب واتوب اليك. لا ما تقولوش ليا هادي. ويلي صغيرة. هذا بغيت ندير فيهم السيكان، واخا بلاتي نحلهم معكم. هادي ها هي كتجي بحال هكا، انا بغيت ندير فيها السيكان، فيها 1 2 3 4، كاينين ديال 6. انا خديتها هادي تاع 4، غادي نعلقها دابا هنا فوق هاد الماريو هكا هنايا. ها هي هانتوما كتجيو بحال هكا، شفتوها. يلا نكتشفوا ما تبقى. هادو هادي حتى هي ديال المكياج، نحلوها. ها هي هنا الروايح داكشي مع المكياج بحال اللي كنت شريت، غير هادي فيها هاد stand هذا ديال الروايح داكشي، شريتها انا transparent. هادي فابور، عندك هادي وواحد ديال الحمام وواحد اخرى. المهم 3 الحوايج عندي فابور. المهم هادي حتى نديرها. كاينه هادي ديال السيليكون، منها بلاتي بحال هكا. ديروا هنا الصابون يعني gel douche صافي، كديروا فيها اللحم ديالكم، وكتنفع عاوتاني كتدليك للشعر، بدلكوا بها الشعر ديالكم. هنا كديروا الصابون، بغيتو ديروا بها لحمكم كديروا هنا الصابون، ديروا هكا. شنو اخر عندنا هنا؟ هادو ديال العلاقات اللي ما عندكمش اماكن بزاف، كتحطيهم في ديال العلاقات وتعلقوا العلاقة هنايا. دابا نوريكم من بعد. هذا اهم حاجة، هادو شنو كيعجبو. هذا شنو كاين عاوتاني؟ نحلو ونكتشفو معاكم. هادي ديال les accessoires، شفتوهم ديال الذهب، فيهم منظم ديال les accessoires، كيجي بحال هكا. الديكور ديالو زوين. شوفوا لي هذه من ركبتها قداش ولات كتبان. هذه زعما يا حسرة انا جبتها وقلت كبيرة ندير فيها القران وداك الشيء، ما بانش ليا فيها، غادي نحطها غير هنا حدا راسي. شو قداش كتبان انا عند راسي، كتبان في الصورة قد هكا قد هادو. شوفوا دابا هنا قداش كتبان. دابا نكملوا معكم شنو كاين هذا. بحال هذا نوريه لكم. الصدمة الاخرى، شوفي هذا انا خديته على حساب ندير فيه مانطا ونخشيه تحت الناموسيه، هما دايرينهم بحال هكا الاحجام على حساب انك تخشي فيه المانطا وديريه تحت الناموسيه. هذا ما يش ليا تا يزعر ما ظني فيه جوج يدين، واخ ماشي مشكل. شوفوا هذا ديال منظم ديال الملابس الداخلية. هذا اوكي، هذا مزيان، فيه 24 بلاصة الملابس الداخلية ولا تقاشر ولا اللي بغيتو. هذا اوكي، شفتوا هذا هو هذاك. نشوفوا هذا، هذه بانت لي صغيرة حتى هي. هذا ديال المنظم ديال الحمام، بان لي تا هو صغير هادشي. هذا تا هو فابور، اوكي هذا تا هو فابور. نحلو معاكم. ها هو كيفاش جات، شفتوه فيها 4 ديال les étagères، 1 2 3 1 2 3 4 5 كاع. نصحابني فيها 4 5. نديرو في الحمام عملي، فيه هذوك الرجيلات لتحت شفتوهم، وبلاستيك يعني نغسلو تغسلو كلشي. نكتشفوا حاجة اخرى. هذا شنو هو اللي نكتشف؟ هذا شنو هذا تاع الريحة تاع الحمام، فيه lavande. كنخشيو واقيلا هاد الساشيات هنا وكيبقاو يعطيو الريحة ديال الحمام. هذا انا عزلتها برائحه الخزامه كتعجبني. صافي مبقى والو، بقات غير هادي غنحلوها ونكتشفوها معكم. فباك مبقيتش عاقلة شنو طالبه، هاد الكبار ما بقيتش عاقلة عليهم. المهم كاين قلت لك 3 الحوايج فابور. هذا منظم ديال الروايح والمكياج، هذا حتى هو منظم ديال المكياج حتى هو. دابا تفكرت، يعني هذا وهذا وهذيك فابور. ترى ما نقولش لكم هذا حتى هو قداش كيف كتبان، اي حاجة نقول لكم غتحفظوها معايا، ما نقولش لكم هذا قداش كيبان. ها هو تا هو فيه هنا بلاصة الكره وداكشي ولا الريحة ولا الاكسسوار ولا المكياج. المهم غيجمع ليا القش ديالي وصافي. فابور مزيان حتى هو ميكا، يتصل يتنظف. وهذه هي الرونه ديالنا، وهادو هما المشتريات ديالنا. قال لي هذه كما شفتها ما عرفتش شنو هي. هذه ديال الضو، شفتوها كتشارجا. هذه بوله كتلصق في الحيط، استشعار ذاتي، شفتوها. ها هما هادو باش كتلصق، ها هما هادو باش تلصق. بايله صغيرة وصافي. هادشي اللي كاين. هادوك كما قلت لكم ديال العلاقات، كتلصق في العلاقة. بلاتي نوريكم، كتجي بحال هكا، شفتوها. يعني ما عندكمش بزاف بلايص فين تعلقوا، كتجي بحال هكا. بلاتي نعلقها، شفتوها كتعلق فيها بحال هكا، علاقة فوق علاقة، كتجي مزيانه. هذيك وحده منهم درت فيها الماء، قرايه تاع الماء، وهادو درت فيها هادو هكا. درت فيها الدواء ديالي ملي كنشرب كنبغي يكون قريب ليا كويس. صافي، وهادو الاسماء شنو. صافي، الا نرتب هادشي ونوريكم النهائي. ها هو من بعد ما نظمت هادشي، منظمات. باقي ما كملتش شحال من حاجة، هذه باقي ما عمرتهمش. هذه ها هي كما كتشوفوا، وهذه ها هي من الرواية ديال الشاكرات، المكياج، فيليلات، خيطات وداكشي. هي هادو، بعدا هنا ديك السكن، البقية ديال السكن. هادي هنا ها هي لصقتها هنا ديال الصاك، شفتوها هنا. هادو اللي غادي نحط تما. هنايا هادي اللي درتها هنا، عجبتني الريحة ديالها. هادي ها هي درت فيها هادشي هنايا ديال الحمام. هادي وليت حولتها رجعتها هنا. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. اللي كنت ديك المرة قلت لكم ما وريتهاش ليكم، حطيتها هنا تنلصقها، تنفعني هكا في الليل انا. هنا كيسالي الفيديو ديالنا، غنقول لكم بسلامه، تهلاو في راسكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعاية الله وحفظه. نتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر ومشتريات اخرى. بسلامه.